السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نديرو إن شاء الله ليكسيك الوحدة الأولى الأسبوعان الثالث والرابع en avant la 5e année إلى الأمام المستوى الخامس. Objectif الهدف s'approprier un lexique thématique، نكتسبوا واحد المعجم الموضوعاتي اللي خاص بواحد الموضوع معين اللي هو هنايا propre au thème de l'école، يعني خاص بموضوع المدرسة. lexique autour de la vie scolaire، حول الحياة المدرسية. يعني هاد المعجم اللي غادي نكتسبه في هاد الحصة هادي هو خاص بالحياة المدرسية. j'observe et je découvre، ألاحظ وأكتشف. نقراو هاد لو تكست هذا نشرحوه. mon école مدرستي comprend تضم une vingtaine يعني تقريبا 20 de salles de classe ديال القاعات ديال الأقسام أو لا قاعات الدراسة. où les professeurs يعني فين الأساتذة accueillent كيستقبلوا leurs élèves يستقبلون تلامذتهم. le bureau du directeur مكتب المدير se trouve يقع en face de la bibliothèque مقابل مع المكتبة، يعني المكتبة ديال المدرسة. de l'autre côté في الجانب الآخر de la cour ديال الساحة la cour de récréation ساحة الاستراحة اللي كنديرو فيها الاستراحة. on voit كنشوفو une grande salle de sport يعني قاعة كبيرة ديال الرياضة. plus loin يعني بعيد apparaissent يعني كيظهروا لنا les portes الأبواب du bloc sanitaire. البلوك سانيتير هما المرافق الصحية اللي فيهم المراحيض إلى غير ذلك. لو غارديان الحارس et la femme de ménage يعني المرأة المكلفة بالمناج يعني بالنظافة. s'occupe de la propreté كيهتموا أو كيتكلفوا بالنظافة. s'occupe de la propreté. إذن غادي نوليو عاوتاني نديرو قراءة أخرى. j'observe et je découvre. mon école comprend une vingtaine de salles de classe où les professeurs accueillent leurs élèves. نديرو هنا la liaison leurs élèves. le bureau du directeur se trouve en face de la bibliothèque. de l'autre côté de la cour de récréation, on voit une grande salle de sport. Plus loin apparaissent les portes du bloc sanitaire. Le gardien et la femme de ménage s'occupent de la propreté. Les questions, je manipule et je réfléchis. Je manipule et je réfléchis. La première question, où se trouve le bureau du directeur؟ يعني أين يقع مكتب المدير؟ كيف ما شفنا في النص le bureau du directeur se trouve en face de la bibliothèque. donc غادي نكتبو il se trouve هنا كنهضروا il يعني على le bureau du directeur. il se trouve ممكن نكتبو il se trouve أو نكتبو le bureau du directeur se trouve بحال il se trouve en face يعني مقابل en face de la bibliothèque مقابل مع المكتبة. en face de la bibliothèque. La deuxième question, où les professeurs accueillent-ils leurs élèves؟ يعني فين الأساتذة كيستقبلوا التلاميذ ديالهم. donc ils les accueillent dans les salles de classe كيستقبلوهم في القاعات ديال الدراسة يعني في الأقسام. ils les accueillent كيستقبلوهم dans les salles de classe.
نكتبوها هنايا. La troisième question, qui s'occupe de la propreté? شكون اللي كيتكلف بالنظافة أو شكون اللي كيهتم بالنظافة؟ يعني كيف ما شفنا في لو تكست ce sont le gardien et la femme de ménage qui s'occupent de la propreté. يعني الحارس ce sont le gardien يعني الحارس و la femme de ménage. Et la femme de ménage qui s'occupe اللي كيتكلفوا ولا كيهتموا de la propreté. ندوزو je m'entraîne أتدرب. La question numéro 4. Relie chaque mot à sa définition. غادي نربطوا كل كلمة من هذه الكلمات بالتعريف ديالها المناسب. إذن عندي الكلمات نقراو بعد الكلمات ونحاولوا نفهموهم. عندي بيبليوتيك هي مكتبة، بلوك سانيتير هما المرافق الصحية، سال دو كلاس هما القاعات ديال الدراسة، سال دو سبور القاعات ديال الرياضة أو قاعة الرياضة. هنا التعريف عندي اندروا مكان او اون ديسبونس يعني المكان الذي نوفر فيه لونسينيومون اللي كنوفروا فيه الدراسه. عندي هنايا اندروا مكان او اون براتيك ان سبور يعني المكان اللي كنمارسوا فيه رياضه. lieu où est conservé une collection de livres يعني المكان اللي كنجمعوا فيه ولا كنجمعوا فيه واحد المجموعه ديال الكتب. وعندي هنايا ensemble de WC et de lavabo. ensemble يعني مجموعه ديال الفيسي هما لي طواليت اولا المراحيض et de lavabo لي لافابو اللي كنغسلوا فيهم اليدين ديالنا. اذا endroit où on dispense l'enseignement يعني المكان اللي كنوفروا فيه الدراسه هما لي سال دو كلاس. غادي نربطوها مع سال دو كلاس. عندي endroit où on pratique un sport يعني المكان اللي كنمارسوا فيه الرياضه هما لي سال دو سبور القاعات ديال الرياضه. lieu où est conservé une collection de livres المكان اللي كنحتفظوا به بمجموعه من الكتب هو لا بيبليوتيك المكتبه. ثم ensemble de WC et de lavabo مجموعه ديال المراحيض واللافابو هو بلوك سانيتير المرافق الصحيه. ندوزو لا كيسيون نيميرو 5. بار لانترو غادي نشطبوا على الكلمه الداخله. الكلمه الداخله اللي ما كتدخلش في المعجم ديال المدرسه. عندي هنا ايكول مدرسه، فارماسي يعني صيدليه، كور دو ريكرياسيون يعني ساحه الاستراحه، سال دو كلاس. اذا شكون اللي ماشي بحالهم هنايا؟ شكون اللي ماشي بحالهم؟ اذا عندي هي فارماسي ما عندهاش علاقه بالمعجم ديال المدرسه. اذا غادي نشطبوا على فارماسي. عندي هنايا بي ديريكتور مدير، اليف تلاميذ، غارديان الحارس ديال المدرسه، اوزين معمل، بروفيسور استاذ. اذا اللي ما عندهاش علاقه او لانتري الكلمه الداخله هي معمل او مصنع. ندوزو جو ميفالو. نقراو بعدا جو روتيان. مازال ما قريناش جو روتيان، نقراوها بعدا ونفهموها وندوزو جو ميفالو. جو روتيان autour d'un thème. autour d'un thème يعني حول واحد الموضوع معين. il y a un lexique كاين واحد المعجم précis خاص dont on peut se servir اللي يمكن لنا نستعملوه. voici des exemples يعني هذه امثله du lexique thématique. lexique thématique هو المعجم الخاص بواحد الموضوع معين. شنو هذا الموضوع هذا اللي هنا عندنا؟ du monde scolaire يعني عالم المدرسه. إذا هنايا عندي واحد الامثله. عندي ايكول مدرسه، سال دو كلاس قاعه الدراسه، بيرو دو ديريكتور مكتب المدير، بيبليوتيك مكتبه، كور دو ريكرياسيون ساحه الاستراحه، سال دو سبور قاعه الرياضه، بلوك سانيتير المرافق الصحيه، اليف تلاميذ، بروفيسور اساتذه، ديريكتور مدير، غارديان حارس،
فام دو ميناج. فام دو ميناج هي المرأة اللي كتكلف بالنظافة. سكرتير يعني اللي كيعاون يعني المساعد او المساعده ديال المدير كنسميه سكرتير. اذا هاد لو ليكسيك هذا سي ان ليكسيك تيماتيك اللي هو خاص بلو موند سكولير يعني بالعالم ديال المدرسه. مثلا الا قلنا مثلا كاين العالم ديال الصحه لا سونتي، مثلا الا قلنا ميديكامون دواء واش كيدخل في لو موند سكولير؟ لا. اذا فاش كنقول لو موند سكولير ليكسيك تيماتيك ديال لو موند سكولير يعني فقط كندخل فيه داكشي اللي عنده علاقه بالمدرسه. اذا دابا غادي ندوزو je m'évalue relie chaque personne à ce qu'elle fait d'habitude. غادي نربط كل شخص من هادو بالاعمال التي يقوم بها. اذا عندي ديريكتور هو المدير، بروفيسور استاذ، غارديان حارس، سكرتير هو المساعد او المساعده ديال المدير، فام دو ميناج المراه اللي كتكلف بالنظافه. اذا عندي هنايا سوكوب دو لا سورفيونس دو ليكول يعني كيتكلف بالحراسه ديال المدرسه. شكون هو؟ سي لو غارديان. اذا غادي نربطوها مع لو غارديان. aide le directeur pendant les inscriptions d'élèves. aide le directeur كيساعد المدير pendant les inscriptions d'élèves خلال التسجيلات ديال التلاميذ. اذا لو سكرتير او بنا لا سكرتير يعني السكرتير اللي كيساعد المساعد ديال المدير. s'occupe de la propreté de l'école كيتكلف بالنظافه ديال المدرسه او اللي كتكلف بالنظافه ديال المدرسه سي لا فام دو ميناج. وبقات ليا éduque et instruit les élèves يعني كيربي وكيكون التلاميذ. شكون هو؟ سي لو بروفيسور بطبيعه الحال، كيربيهم وكيعلمهم وكيكونهم. عندي هنايا ديريج ليكول كيسير المدرسه. شكون اللي كيسير المدرسه؟ سي لو ديريكتور. غادي نربطوها مع ديريكتور. اذا هكذا كنكونوا سالينا الصفحه ديالنا رقم 9. الى حصه مقبله ان شاء الله، مع السلامه.